مقبولة انت خلص. بالبيبي ده. شكرا. تعرفينا على نفسك؟ اسمي درة أحمد من العراق، عمري 16 سنة. أهلا وسهلا. تفضلي طبعا. انت كتير حلوة، كنت أتمنى طول شعراتي مثلك. أو كتير كنت أتمنى أشبهك. بتعرفي شو أحلى حاجة فيكي؟ ضلك طفلة، دايما طفلة تلعب وتكون مثال دايما للطفولة والجمال، عكسك. أنا بعمري ما عشت دور طفلة أبدا. شوفوا بعيون أنا مبينة عمري 16 سنة. عملت دور أب، عملت دور أم، كنت أحاول دايما طلع القوة وأعمل من نفسي سند لحياتي كلها. مش ذنبي والله، مش ذنبي، مش ذنبي إذا بي كان ما في يتحمل إنه يربي بنت، مش ذنبي. بس تعرفي شو؟ أنا أكبر مني إني قارن نفسي بلعبة، صح؟ أنا إنسانة، أنا قلبي يدق، أعرف أمشي، أنا بنت ب1000 رجال. أنا بصراحة اللي شفته ما حبيته إطلاقا. النص جميل، الكلام حلو، مؤثر، معبر، الأداء كان سيء جدا. بدي وحدة هلأ تخوفني، أنا بدي أشوف وحدة، أنا رجل. بس تعرفي أنا أكبر من إني أقارن نفسي بلعبة، أنا أتنفس. أنت ممثلة سيئة، أنت ممثلة اثنين سيدة. أنا بنت حاربت الكل وهلا عم حاربك أنا لأثبت لك إني أستحق الفرصة. أنا ما فيني أتراجع شيء من ولا شيء. علي صوتك. بس أنا قوية. علي صوتك أكثر أكثر. أنا قوية. كملي. أكبر من إني روح قارن نفسي بشيء ما بيحس، شيء بس بيشترى، شيء ينباع، شيء بينترك. لا، أنا أنثى، أنا ربي جيل كامل. الشارع. أنا ما قنعني التمثيل، قنعني شوي بعد ما طلب منك باسل كم شغلة. بترك حالي للتصويت. okay، تصويت يا جماعة. صحيح. أنا ما عم بعطي للي شفته بالتمثيل، أنا عم بعطي للشكل، فعمليا أنا عم بعطيكي فرصة. شكرا كثير. شكرا. أنا عايز أقول لك إن أول مرة أنت مثلتي بيها بالنسبة لي أنا أحلى مرة. كانت عندي مشكلة واحدة بس، إن أنت صوتك واطي، لازم تتدربي كتير جدا وما تتحركيش كتير قوي، فأنا هديكي فرصة كمان. شكرا.